مرحبا، أنا الشامي. إذا بدك جنسية تانية أو إقامة يمكن، فمثل ما أنا اخترت، مالكم غير GCC. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العيد هيئتين بنظرة زوينة. يا ليل. يعني أول شيء شكرا كثير جميعا على هذا الشيء اللي كثير مميز. باسبور شيء كثير أساسي بحياتنا، خصوصا نحن السوريين، ويمكن هو ما بيبطل في عنصرية بالحياة يعني، بس هو إحدى أشكال المقاومة للعنصرية تبع السوريين. هي خطوة كثير مهمة بحياتي. شكرا شركة GCC لأنه فعلا أنا كنت بحاجته، فكل الحب، شكرا.